السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاولوا نشرحوا الدرس نتاع ليبوتيز اللي نحاولوا نخدموا الصفحه اللي عندكم في الكتابيه الصفحه 161. قبل ما نشرحوا غادي نحاولوا نشرحوا شنو كنقصدوا بان ليبوتيز مع شنو هي العلاقه ديالها مع لا نوفيل بوليسي. اون هيبوتيز سيتادير واحد الفرضيه اللي العلاقه ديالها مع لا نوفيل بوليسي هي ان كما كتعرفوا لا نوفيل بوليسيه الروايه البوليسيه ولا القصه البوليسيه كيكون عندها واحد الطابع اللي كيتميز به الانسبكتور المحقق قبل باش غادي يقلب على شكون هو المجرم نتاع هذيك لا نوفيل ولا نتاع هذيك القصه. ما يمكنش يعرف، خصو كيدير واحد الفرضيه باغ اكزومبل تنقولوا وقيله فلان هو اللي قتل ولا شي حاجه، سيتادير هذاك وقيله هذاك لو تيرم سيتادير هو اللي كيعطيني واحد الافتراض، كنديروا واحد الافتراض، هذاك الافتراض هو اللي كنسميوه ليبوتيز. ديما عافاكم ردوا البال لوبجيكتيف اللي عندكم ديال الدرس. دونك لوبجيكتيف هو اكسبريمي ليبوتيز ا ليد دو كونديسيونيل. علاش عطاونا هاد الكونديسيونيل؟ دونك هنا لا كونديسيونيل غادي نشوفوا علاش شنو هي العلاقه ديالها مع ليبوتيز. اكسبريمي ليبوتيز كيفاش غادي نعبروا على الفرضيه. دونك شنو عطاونا هنايا؟ هذا الانسبكتور وهذا واحد لا ميزون اللي تحرقات، كنشوفوها تحرقات. اشنو كيقول هذا الانسبكتور هذا؟ قال لك سو سوري ان فويت دو غاز كي اوري بروفوكي ليكسبلوزيون. سيتادير شنو كيديروا؟ احتمال ان واحد فويت دو غاز، يعني كيظنوا ولا كيفترضوا هو بني ان فويت دو غاز سيتادير واحد التسرب ديال الغاز، بحال حيت كنقولوا القرعه ديال البوطه خليناها محلوله، سيتادير غادي يكون ان فويت دو غاز صافي كي اوري بروفوكي ليكسبلوزيون، هو اللي كان السبب باش عطى هذا الانفجار هذا. اي بيان اون فا فيريفيي سيت هيبوتيز. دونك هنا اشنو قالنا؟ غادي يتحققوا من هاد الفرضيه هذه نتاع بني هاد الفويت دو غاز هو اللي السبب ديال الانفجار. لي كيسيون اللي عندكم هنا قال لك سو كي في لانسبكتور بارل تيل. دونك اش كيقولوا لنا هنايا؟ هنا نحاول نجاوب غير في نجاوبو في الدفتر. هو شنو هو هاد الانسبكتور؟ علاش كيهضر؟ دونك غادي نقولوا لانسبكتور بارل، يعني راه غادي نجبدوها غير من داكشي اللي قرينا. علاش؟ اما غادي نقولوا دون انسيدون ولا شنو دو ليكسبلوزيون ديال ديال لا ميزون. دونك غادي نديرو دو ليكسبلوزيون، كيهضر على واحد الانفجار ديال هذيك لا ميزون دون ميزون. قبل ما غادي ندوز لا دوزيام كيسيون غادي نحاولوا نطريطيو شويه هاد لا بارول هادي اللي قال هاد لانسبكتور. هو ce serait une fuite de gaz qui aurait provoqué l'explosion. شنو هما لي فيرب اللي عندكم هنا؟ كاينه serait وكاينه aurait. هاد لي فيرب هادو شنو هما لو مود اللي عندهم هنايا؟ هو لو مود كونديسيونيل. دونك يعني باش كنعبروا على واحد ليبوتيز ولا على واحد الكلام اللي كيكون عندنا فيه الشك، يعني ممكن يكون صحيح ممكن ما يكونش صحيح. يعني هنا حيت كنهضروا على شي حاجه كنقولوا وقيله فلان اللي دار هادي، يعني شنو هو؟ يعني راه يقدر يكون دار داكشي اللي قلنا، يقدر ما يكونش هو اللي دارها. دونك حيت كيكون عندنا داك الاحتمال نتاع ان داكشي اللي كاين هو صحيح ولا غلط، كنستعملوا لو مود كونديسيونيل. داكشي علاش قلت لكم هنا لوبجيكتيف قال لكم اكسبريمي ليبوتيز ا ليد دو كونديسيونيل، يعني حيت نبغي نكتب شي عباره ولا نبغي اكسبريمي ليبوتيز راه خاصني نخدم لو مود كونديسيونيل صافي. دونك ندوزو لا دوزيام كيسيون. قال لكم كي ليبوتيز دونيتيل بور اكسبليكي سو في. شنو هي الفرضيه اللي حطها هذا الانسبكتور هذا؟ شنو هي الفرضيه اللي عندنا تمايا؟ غادي نديرو له pour exprimer ولا expliquer, je m'excuse, expliquer ce fait باش يشرح لنا هاد الانفجار اللي طرا في هاد في المنزل. شنو قال؟ قال لنا il dit
il dit, c'est-à-dire l'inspecteur, elle dit que ce serait H une fuite يمكن يكون une fuite يعني واحد التسرب ديال ديال الغاز une fuite de gaz hein, qui aurait شنو provoqué l'explosion اللي كان سبب في الانفجار. Donc là des questions اللي كانوا ساهلين. Alors la troisième question, à quel mode cette hypothèse est-elle exprimée؟ شنو هو لو مود؟ دونك لي فيرب اللي عندنا تمايا à quel mode؟ دونك لو مود اللي عندنا تمايا لو مود conditionnel. Le mode conditionnel. La quatrième question, l'inspecteur est-il convaincu de cette explication? Qu'est-ce que le montre? Donc l'inspecteur convaincu, c'est-à-dire شنو؟ يعني واش مقتنع؟ يعني هذاك الانسبكتور واش مقتنع بداك الشرح اللي ديك ليكسبليكاسيون. دونك واش كان الاقتناع كي سو مونتر، يعني الا كان مقتنع غادي نقولوا باغ اكزومبل وي، وعلاش نو غادي نقولوا علاش. دونك شنو اللي عندنا تما هو انه في الواقع ما مقتنعش بداك الشيء. علاش؟ كاينه هاد اي بيان on va vérifier, c'est-à-dire que حيت قال ce serait une fuite de gaz qui aurait provoqué l'explosion، حيت قالنا راه يمكن ولا غير متأكد بأن التسرب ديال الغاز هو السبب في الانفجار. دونك كل اللي كان مقتنع ما غاديش اون فا فيريفي، ما غاديش يمشي يتحقق واش هذاك هو السبب. يعني هاد اون فا فيريفي هي اللي غادي تبين لنا بني ما كانش مقتنع. صافي. دونك شنو غادي نجاوبوا في لا كيسيون؟ غنديرو l'inspecteur n'est pas convaincu de cette explication ou شنو اللي بيناها ce qui le montre باش عرفنا هي اي لا فراز هي نتاع اي بيان اون فا فيريفي. لحقاش كل اللي كان متاكد ما غاديش يمشي يتحقق بني واش كاين واش داك الفويت ديال الغاز هو اللي يتسبب. اون فا دونك انا نسيت واحد اون فا فيريفيي. دونك سمحوا لي راه ما كتكفيش البلاصه باش غادي نكمل الكتابه. دونك اون فا فيريفيي سيت hypothèse. الوغ نحاول ندوزو حتى للجوغ نشرحوها. الوغ شنو قالنا؟ l'hypothèse مالها est une explication qui présentée comme possible pour déterminer les causes d'un fuite. أن الفرضية هي الشرح اللي كنقدموه على ويمكن يكون السبب نتاع واحد لو في نتاع واحد الحدث. يعني كنديروا ليبوتيز باش كنشرحوا كنفترضوا بني يقدر يكون هذا هو السبب باش تحلنا هذا البروبليم هذا ولا هذه الجريمه. لحقاش حنا كنقراو في لا نوفيل بوليسي، يعني كنديروا واحد السبب كنديروا غير كنفترضوا يعني كان ايماجينيو. دونك حتى لي مول اللي كنخدموهم في ليبوتيز هي بحال هاد سو سوغي بوتيتر شنو اخر بوتيتر اون ايماجيني كو اون سيبوز كو، يعني كنفترضوا يعني كنكونوا كنديروا دي فيرب اللي ما كيعطيونا غير الافتراض. صافي. الوغ قالنا بور فورمولي اون هيبوتيز باش نكتبوا ولا نكونوا واحد الفرضيه on utilise des moyens précisés comme كنستعملوا واحد الوسائل ديال التدقيق اللي كنستعملوا فيها شنو لو مود كونديسيونيل. يعني نتوما دابا في لي فراز اللي حيت بغيتو تستعملوا ليبوتيز خصكم تحاولوا
خصكم ديروا لو مود كونديسيونيل سوا باسي ولا بريزون. الوغ الا كان عندكم مشكل نتاع انكم كيفاش تخدموا لو مود كونديسيونيل، غير صيفطوا ليا وانا نعلمكم. لا هو راه ساهل، هو كنخدموا البارتيسيباسي ديال فيوتور سامبل، وكنزيدوا له لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. ولكن الا كان مشكل صيفطوا ليا، انا نحاول ندير لكم واحد الفيديو باش انكم كيفاش تخدموا هذا لو مود كونديسيونيل. دونك غادي نحاول لي فيديو غادي نبدا نديرهم شويه قصار باش الشرح يكون شويه باين والفيديو ما يكونش شويه ممل. غادي نخدم دابا غير الصفحه 161. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نقلب الصفحه ونخدم التمارين الاخرين اللي عندكم جو مونطري تاع الصفحه 162. اللي نحاول نخدم هاد التمارين اللي عندكم هنا في هاد لاباج. عاد ندوز للدرس الاخر نتاع غيزوني بارتير دون ايبوتيز. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا غير كشرح بسيط على شنو كنقصدوا بالهيبوتيز.